جيتكم بهاد الوصفة الخفيفة الخاصة بالسعال وهي بالخردل. راح نديروها كيفية. راح نجيب كاس، حبة الخردل، سكر. واش راح ندير اول شيء؟ راح نقص هذا الراس الفوقاني، هذا الراس من الفوق راح نقصه دائرة. بعد ما نزعته بهذا الشكل راح نوضعها، راح نحفر في الوسط نتاعها. حفره بهذا الاداة عادي او بسكين. انا راني حفرتها بهذا الشكل. الغطاء تاعها كانت شويه مضروبه خامره، راني نزعته لان راح نضيف لها كميه تاع السكر. حاولوا الكميه تاع السكر تضيفوها يعني حتى يتعمر لكم، وين تعمر احبسوا. انا راح نغطيها بهذا الشكل، وين طلق السيرو تاعها تقريبا راح ننتظر نصف ساعه. اذا طلق راح نوريه. نزيد نغطيها فقط بهذا الشكل. شوفوا هنا خليت حتى ندب هذاك السكر. حبه الخردل كانت مطحوبه، وهذا هو السيرو اللي تحصلت عليه للكحه.